السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم صحه. مرحبا بكم في القناه ديالي وقناتكم. ومرحبا بالمشتركين الجدد. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم هذا الفيديو اللي فيه الكنافه. كي كنعرفوا حنا الكنافه كتكون حلوه. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم مالحه، وغتكون بالحوت على شكل البسطيله. ان شاء الله غادي تجربوها وغادي تعجبكم. اول حاجه كنحتاجو فيها هي هاد العجينه ديال الكنافه. كنحتاجو تقريبا هنايا واحد الكيلو ديال الكنافه. كنقطعوها هكذا طريفات صغار وكنحلوها مزيان داك الشعيرات ديالهم حتى كيتفرزوا لينا، باش ملي كطيب ما كتجيش مجموعه اولا معجنه ولا شي حاجه. وهنايا تقدروا ديروا اكثر الا بغيتوا ولا اقل ديال الكميه ديال الكنافه. انا ما غاديش نديرها غليظه بزاف، يعني غنديرها طبقات غير رقيقه. وهنايا كناخذ هاد الزبده هذه مذوبه على حسب القياس اللي غادي ديروا ديال الكنافه، وكنلبسوها مزيان لهاد الشعيرات هادو حتى كتشرب هذيك الزبده كلها. وهاد الزبده هي اللي كتعطي هذيك القرمشه ملي كطيب في الفران، كتعطي هذيك القرمشه. وهنايا ان شاء الله غادي ندوزو باش نعطيكم المقادير ديال الحشوه. غادي نحتاجو فيها هنايا فواكه ديال البحر، لي فروي دو مير. انا اختاريتهم هنايا كونجلي جامعينهم هكذا. فيهم الكالامار، الكروفيت، النوا دو سان جاك. المهم نتوما ديروا الاختيارات ديالكم، ماشي اوبليغاتوار هادشي. بالنسبه للتوابل عندي التحميره، البزار، الكركم والكمون والقزبر مطحون. عندي هنا الربيع، ثومه، شويه ديال الزيت باش نقليها، هنايا عندي الحامض ومليحه. هنا غادي نضيف هذا الحوت هذا الابيض، هذا لو دودو كابيو هذا. وانتم ديروا اي حوت اخر ابيض بغيتو. بما ان هاد لي فروي دو مير خديتهم كونجلي، غادي نديرهم هنايا باش يتحيد منهم هذاك الماء اللي فيهم، عاد باش غادي نضيف لهم باقي المقادير. هنايا درت المقله كتسخن فيها الزيت، وغادي نقلي هذاك الحوت بوحدو. وغادي نرجع دابا لهادوك لي فروي دو مير، نحيد منهم هذيك الماء اللي كيطلقوا، وغادي نضيف ليهم من بعد هاد التوابل كاملين. مع شويه ديال الزيت بيان سور. كنضيف ليه هنايا هاد الثومه، هنا خديت درس ديال الثومه، وشويه ديال الملح حسب الذوق. بالنسبه للتوابل فانا استعملت تقريبا معلقه صغيره ديال، ماشي عامره، معلقه صغيره ديال التوابل. وهنا الحامض تقريبا واحد نص حامضه معصره. وكنحرك هاد العناصر مع بعضياتها، وكنخليها هنايا كتقلى، وكنقص عليها البوطه مزيان. وكنضيف هاد القزبر والمعدنوس. وشحال ما كانت الكميه كثيره كتجي البنه ديالو زوينه. كنعرفوا بان الحوت كيبغي بزاف هاد القزبر والمعدنوس. هنايا تقريبا طابت ليا هاد الفواكه ديال البحر. كناخذ هذاك الحوت اللي انا قليته، كنقطعو طريفات صغيره على هاد الشكل هكذا، وكنضيفو لهاد الخليط مع بعضياتو. ما كنطيبوش، غير كنخلطو مع بعضياتو. من بعد كناخدو شي مول بحال هكذا اللي كيتحل من الجناب باش ما تبقى شاده لا فورم ديال هذيك الكنافه. وكناخدو النص ديال الكنافه وكنحتفظوا بالنص الاخر. كنطلقوا هنايا هاد الكنافه في هاد المول هذا، وكنانسيستيو على الجناب، خاصها تكون مزيانه عامره في الجناب ديالها باش كتعطي لا فورم وباش داك المواد ما يخرجوش منها. من بعد ملي كنستفوها مزيان كناخدو شي حاجه بحال هكذا وكنضغطو عليها على هاد الشكل هكذا باش ما تسربش من هذوك السوائل ولا هاد الفواكه ديال البحر. وكالعاده كنبداو ديما بالجوانب، كنعمروهم هما الاولين لانهم هما اللي كيعطيو لا فورم لهاد الكنافه هذه، حتى كنتاكدوا بانهم كلهم عامرين ومزيان في الجناب. كنضيفوا الوسط وكنكملوها بحال هكذا. اين فوا كنساليو هاد العمليه
كناخدو النصف الثاني ديال الكنافه وكنضيفوها فوق هذا الخليط ديال فواكه البحر، وكذلك كنبداو بالجوانب هما الاولين وكنكملوا بالوسط، ومن بعد كنحاولوا نضغطوا عليها كذلك باش تاخد لا فورم. كنضغطوا عليها هكا ولكن ماشي بزاف. هاد العمليه الثانيه ماشي الاولى كنضغطوا لها مزيان باش تاخد لا فورم، والثانيه غير باش تدير. ومن بعد ما طابتنا الكنافه وخرجناها كطيب بواحد السرعه كبيره، كتجي على هذا الشكل طبقات يعني رائعه غزاله ما كتشبعوش فيها في المذاق ديالها، يعني شيء جديد ومختلف يعني وسيرتو كتحضر بواحد الصوره سريعه بزاف. وشتو هنايا تقريبا دوك الفواكه ديال البحر بقاو لداخل ديالها ما تسربوش، وملي كتكوني كتقطعي فيها يعني راها شاده روحها مزيان. يعني هاد الوصفه هادي وصفه هائله غزاله كتجي زوينه، وحتى في الحطه ديالها حتى هيايا، وكي قلت لكم شيء مختلف. يعني حنا ديما مولفين الكنافه كتكون حلوه الوغ كو هادي مالحه، وتقدروا تعوضوا الحشوه بحوايج اخرين من غير بالخضار ولا من غير هذا الحوت. انا بغيت نديرها اليوم على شكل بسطيله. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفات تعجبكم ونخليكم على خير.